اللهم صل على محمد وآل محمد. اليوم عندنا دار سكن طابو ملك سور في كربلاء المقدسة، قضاء الهندية، طويريج، حي أم الهوى، مساحة 170 متر ركن، طابو ملك سرف. هذا بوجهة منتزه، هذا منتزه كلش كبير، هسه راح يبلشوا بيه ان شاء الله. منطقة مجاري كاملة، خدمات هسه قاعد يبلطون. هذا الشارع الرئيسي ويم السيارة كامل، هاي الحسينية وجهة للشارع العام. مثل ما قاعد تشوف شارع 10 مترات هنا، هذا عرضه الفرعي، والشارع مالت المنتزه بوجه البيت 12 متر. الشارع التبليط ماكو تقريبا 6 بيوت عن الشارع التبليط. عندنا هنا جراج سيارة، حديقة مثل ما قاعد تشوفون، بيت طابو ملك صرف ومربع صاير تقريبا واجهته 11 متر. هذا هنا شباك المطبخ، هذا المدخل. عندنا هذا الوجه استقبال 6 في 4. بيت خريطته حلوة مرتبة، ترميم كله جديد، درجة أولى استوى. عندنا هاي الصالة، هاي الباب اللي بوجهنا صار مالت المنور الخلفي. هاي الدرج بيتونة، السطح كله فرشي. عندنا هذا المطبخ 3.5 في 4.5، كلش كبير. عندنا هاي الغرفة 4 في 5 أبعادها. هاي شباكها على المنور الخلفي، 1.5 متر على كبر البيت المنور الخلفي. هذا باب المنور الخلفي مثل ما شوفناكم، 1.5 متر على عرض البيت كله. عندنا هنا مجمع صحيات، تواليت، وهذا حمام صرفة. البيت طابو ملك صرف، 170 متر، تحويل يوم ثاني باسمك، سند بالطابو، طابو سند باسمك مباشرة، ملك صرف مال البلدية.